أهلين سيد هشام. والله ضاقت الدنيا فيني يا سحر. وليش ما تذكرت هالشي قبل ما تخونني؟ خلينا نرجع اللي بيننا هلا، بس اليوم كوني معي. طيب أنا رح أكون معك بس اليوم. كنت واثق إنه ما رح ترديني خايب. أول مرة تعرفنا فيها على بعض كانت بهذا الشارع، وحتى بالعلامة كان شوب كتير، ورحتي أكلتي صبارة من عند هداك الكشك. وقتها ما خليتني حاسب، أو شربت عصير وأرجلت، كمان ما خليتني حاسب. أنا لو الدنيا مضايقة فيني ما بجي لعندك النوم. هشام أنا موافقة إنه نحن نرجع. أنا يعني الدنيا ضايقة فيني مو مشان نرجع ونرجع علاقتنا ببعض. لكن شو؟ يعني ضايقة الدنيا فيني لأنه أنا بدي مصاري، بس بدي حق الفواتير تبعي. جبت الفاتورة معي ومخبيها من هديك الأيام. شوفي هاي أنا أكلتها، ما لك علاقة فيها، هي أنت بلعتيها. هات هالفاتورة. ها روح من خلقتي.